شوف سبحان الله الوقت الحال كي تغير، كي تبدلت الحياة. شوف كي تبدلت الحياة، النظرة كي تبدلت. شوف السمش عاود غيام عاود الاخر. يا منين راهم غاديين قاعدين الطريق، راهم غاديين سيدي عيسى. والله لا ناس ملاح هنا الشاشرة، والله لا زينين واقفين على صوالحهم وكلش ما شاء الله. والله واحد ما يخرب، واحد ما يكسر لك راسك ما والو. ما سي ومولات هنا مولات كريون اللي رانا كارين عليها، والله مرا فحلة، فري ناس ملاح والله ما شاء الله. طحنا في كريه ما شاء الله. من الاوت اسافوار قبيلة قعدت نهضر معاها، قالت لي قول لي l'avance، قالت لي parce que هنايا قالت لي تقريبا كاع مكريين، قالت لي je vais voir وكاش حاجة tu me tiens au courant. قالت لي انا chaque fois قلت نهود des fois العيون نهود لها deux fois par mois، وهران chaque fois نهود une fois deux fois par semaine. شحال كاع راهم يديروا، راه يطلعوا لهم هي من هي راهم في البحر، وتوفيق راه من هي قبالي، وهما حاجة اللي مليحة راني توفيق منا راني نعس فيها انا، هما راهم من تحت وانا فوق. طلعت دروك صليت جبت شوية تاع عنب شوية فاكهة شوية منا، راني مريحنا منا راني نعس في توفيق، منا راني نشوف فيه. علاش نبغي نكري؟ كي نبغي نكري عند البحر انا، والحاجة تانيك ما تبقاش تهود تطلع من تما وهي تعاود تفهم. هادي هي. هاي السميشه عاود خرجت السميشه، السميشه ايوا هذه هي les Z YouTube. هاد الفيديو هادو à chaque fois نبارطاجو معاكم حبه هكا كسروا باش تشوفوا بلادنا، باش تشوفوا comment ça se passe dans l'espace، باش تشوفوا تاني les prix، عندكم une petite idée هكاك فاهم. هذه هي الحقيقة اللي راها مليحة هذا العام ما شاء الله، زعما les prix تاع الفاكهة ما شاء الله، même الخضر ça va زعما ماشي تاع تما فاهم. هذه هي. ضرب على روحك الفاكهة، اضرب خويا الفاكهة على روحك. وإلا شريت خوخ نكتارين 16 راك حلو ما شاء الله، قد حبه قد نهارك شابه. العنب خلصتها قبيلة 30 mille، parce que راه عادة كي دخل دوك يولي 15 mille و 10 mille. قبل 5 minutes les DZ vidéo. المهم les DZ j'espère que عجبتكم les vidéos، la vidéo اللي عجبتها la vidéo ديرنا j'aime جمجم له، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله. هذه هي tout à l'heure ندير لكم coucher de soleil بايسي، ندير لكم هذه هي. البارح كنت شوية عيان، اليوم شوية en forme. عندك حمامه وراها، شوف حمامه في الشط، هذه تشوفوها غير في Paradis، هذه Paradis Plage. شوف الحمامة، تا واحد ما يدير حمامه، ما كاش اللي راه يديرونجيها، ما كاش اللي يديرونجيها في Paradis. هايا لا ما أمنتونيش ها l'image على المباشر. هيا السلام عليكم.